تعاني من سعال مزمن لا يتوقف؟ قد يكون السبب في معدتك وليس رئتيك. هناك حالة تعرف باسم ارتجاع المريء الحنجري البلعومي قد تكون خلف هذا السعال المزعج. تحدث عند صعود حمض المعدة إلى الحنجرة، مما يؤدي إلى تهيجها ويسبب أعراضا غير معتادة مثل سعال مزمن، شعور دائم بوجود شيء في الحلق، طعم لاذع في الفم، أحيانا ألم في الرقبة، وغالبا ما تشخص هذه الأعراض بشكل خاطئ مما يؤدي إلى تأخر العلاج. فإذا كنت تستخدم أدوية للحساسية دون تحصن، قد تكون المشكلة في الجهاز الهضمي وليس التنفسي.